من أقوى وأفضل أنواع الإريال. إريال جبار، شايف صورته عاملة إزاي؟ ده الصورة بتاعته على الكرتونة بتاعته، ده صورته على الكرتونة. إريال جبار، UHF VHF استقبال ما أقولكش بقى، حاجة كده إيه على قديمه. إريال ده بقاله عندي أكتر من 20 سنة، أكتر من 20 سنة، وهو إيه بحالته. أنا لسه مركبتوش، بقاله 20 سنة مركون، بقاله 20 سنة مركون عندي. ده اللي مكتوب على العلبة. أوريك أنا، أفرجك على الإريال من جوه دلوقتي شكله ومنظره وإزاي بقاله 20 سنة وأنا محتفظ بيه وجديد جديد لسه أهو، لسه جديد ما تركبش ومحتفظ بيه بالشكل ده. ده الكتابة اللي مكتوب عليه اهي، قلت على العلبة كده اهو. ده الكتالوج بتاعه برضو اهو. ده الكتالوج بتاعه اهو. تيجي بقى تشوف الاريال نفسه اهو. القطع بتاعته ألمونيوم اهي، ألمونيوم. ده الريموت بتاعه، شغله ووجهه اهو. ده الريموت شمال ويمين اهو. ده الريموت بتاعه اهو، شمال ويمين بتاعه. ودي القطع بتاعته اهي. شايف القطع الجديدة ازاي؟ قطع جديدة اهي، بقاله 20 سنة وهو بالحالة دي. 20 سنة بالحالة دي، قطع جديدة وكل حاجة جديدة زي ما انت شايفها. ده برضو هنا اهو. ده الموتور بتاعه، ده الموتور ده طبعا بيتحرك اهو. الموتور بتاعه اهو اهو. ده طبعا ايه دي القطعة اللي هي بتستقبل نظام UHF اهي. ده طبعا ايه هيبقى تركب كده دي طبعا القطعة بتاعته اهي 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 اهي. حاجة من الآخر كده ايه محترمة، مفيش زيه طبعا. ده موجود دلوقتي حاليا، تلاقيه زي ده دلوقتي نهائي. استحالة تلاقي اريال زي ده موجود في الوقت اللي احنا فيه ده. استحالة طبعا تلاقي ايه اريال زي ده كده موجود. افرجك عليه وانا ان شاء الله مركبه، هوريهولك وهو متركب باذن الله. شوف الموتور بتاعه، موتور قوي، موتور قوي جدا. الحتت دي بقى اللي هي بتبقى راكبه كده ايه
بتاعته، وجاي فيه جاك كمان اهو. ده فيه جاك كمان، مخدتش انا بالي من الجاك ده. فيه جاك اهو برضه، جاك كده. ده الجاك برضه بتاعه، الجاك اللي بيخش في التلفزيون اهو اهو. حاجة ايه من الاخر يعني. ايوه نظرة كده. ده الريموت برضه وريتهولك انا، الريموت بتاعه. طبعا ده يحرك الاريال يمين، وده يحرك شمال، يلف في الاريال يمين وشمال. ده طبعا بقى بيوصل بالايه، السلك ده طبعا بتعمل له ايه، تجيب بقى سلك طويل وتعمل له وصل عشان ده يبقى معاك تحت. وده مثلا الاريال هيتحط على السطح او البلكونه، وهتقدر انت وانت قاعد تحت تحرك الاريال زي الموتور بتاع الدش كده. تمام، نفس فكره الموتور بتاع الدش، زي ما بتحرك موتور الدش تحرك الاريال ده حاجه. وده الموتور بتاعه، موتور برضو قوي جامد. قطع برضو تحته اهي. دي قطع برضو ايه اليو اتش اف، اللي بتستقبل يو اتش اف اهي. كل دي قطع لو بصينا عليها بقى ايه، كله كده تلاقي ايه قطع كتير برضو اهي اهي اهي. كل دي قطع برضو كتير. والرموز دي اللي بيركب فيها بقى ايه. لو جينا بصينا على الكتالوج اهو، جينا بصينا على الكتالوج اهو، ده منظر الاريال طبعا ايه وهو متركب. ده الكتالوج بتاعه. ان شاء الله نركبه، بعمل لك فيديو بقى ان شاء الله وهو ايه متركب كده.